أهلا فيكن على بيت اللبناني. بحلقتنا اليوم بدنا نعمل أطيب سلطة وسميناها على اسم التشانل ماي لبنيز هوم سالد. سلطتنا اليوم كتير سهلة بس كتير طيبة. أول شي بدي حضره هو الخس، بفرمه فرم متوسط. أكيد هيدي الباقة أنا مغسلتها ونقعتها بمي مع شوية خل أبيض، وبعدين بصفيها وبنشفها منيح. من بعد ما خلص فرم الخس بدي هلأ ابرش الجزر، فإذا هون عم بستعمل جزرتين مقشرين وببرشهم بالبراشة على الميلة الخشنة. وهلأ بدي اضيف ملفوف، أنا بحطهم وراق فوق بعضهم بجمعهم بلفهم وبفرمهم ناعم. أكيد الملفوف هون كمان مغسل ومصفى كتير منيح من المي. فيكن تعدلوا هون الكمية وتحطوا قد ما بدكن. أنا تقريبا حطيت يعني شي ورقتين ملفوف بس. فيكن تعدلوا حسب الكمية اللي عم تعملوها ولكم شخص السلطة اللي عم تعملوها. وبدل عندي فرم البصل، أنا بستعمل بصلة صغيرة بهالسلطة وبفرمها فرم ناعم. أكيد أنتو فيكن تفرموها جوانح، وفيكن تستعملوا البصل يعني اللي بتحبوه، النوع اللي بتحبوه، حتى فيكن تستعملوا بصل أخضر. هلا عم ضيف علبة ذرة، وبضيف علبة تون، وإذا بتحبوا الحار فيكن تستعملوا تون على حار، كمان بيطلع كتير طيب بهالسلطة. بضل عنا التوبينج تبع هالسلطة وهي فعلا بتميزها لهالسلطة، كيس تورتيلا تشيبس على جبنة. ما تتخيلوا قد ايه بيطلع طيب على وجهها. اكيد انا بكسره كتير منيح هو وبعده بالكيس، وبحطه على وجه السلطة من بعد ما اخلطها بالصوص. انا بحب اعمل الصوص بمرتبين او بالشيكر كرمال يكون كتير سهل علي اني اخلطه. الصوص تبع هالسلطة كتير بسيطة. بنبلش اول شي بنحط ملعقتين صغار من الخردل، برجع بضيف عصير حامضتين، اكيد زيت زيتون، ملح حسب الذوق، وبضيف اعشاب يابسة اللي بتفضلوه فيكن تحطوه. انا هون عم بحط نعناع، زعتر يابس، حبق. منخض الصوص كتير منيح، وهيك بتكون السلطة صارت جاهزة. نصيحة، خلطوها عند التقديم، ما تخلطوها قبل بوقت. يعني بس بدي اقدمها بحط الصوص وبخلطها مع الصوص كتير منيح، وبحط التورتية على وجهها، وهيك قدمتها مثل ما نكون شايفين بالصورة. ان شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. هاي سلطة كتير طيبة وهي أطيب سلطة عندي، فبنصحكم تجربوها وحطوا لي بالتعليق شو رأيكم فيها. ميرسي لكل اللي حضروا الفيديو للأخير. ما تنسوا تعملوا لنا لايك وسبسكرايب، وباي باي.